السلام عليكم. عليكم السلام. بكام كيلو الفراخ؟ ب 85 وفي بتاع الغلابه ب 60. طب وايه الفرق ما بينهم؟ لا ده فرق السماء والارض. ام 60 مبزمه، ام 85 نضيفه ما فيهاش لعب. يعني ايه مبزمه؟ انت عايز تعرف سر المهنه؟ يا عم ماشي. ام 60 دي واخده سرنجات ميه. وده مش غلط؟ لا، وتلاقي الورك كده ولا الفرخه مش بيضه، لا دي نضيفه. تلاقيها زي دي كده، بص مبيضه، وتحس اللي هي ايه كانها خارجه من الجيم، وتعصرها تطلع ميه. النضيف بقى يا معلم الفرخه على ابوها صفرة زي دي كده، مصفره كده بسيطه، وتعصر ما تطلعش ميه، حاجه نضيفه على ابوها بلدي. فهمت الفرق؟ يعني انت بتغشني وبتقول لي؟ اه طبعا، عشان ربنا يبارك في اللقمه تبقى حلال. الله يبارك لك. ام 60 بتاعت الغلابه، الثانيه بتاعت الناس اللي فاهمه، اللي عايز تاكل بجد. الله يبارك اجيب لك. لك اني نضيف ولا مبزم؟ لا انا هاكل لحمه. بعد ده كله تاكل لحمه؟ طب اتكل على الله عشان الدنيا زحمه.